وننتقل إلى شاعر الرسول، شاعر كبير محمد مدحت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله حبايبنا أصحاب القلوب الصافية بافتتاح جديد لمقامهم معفن، دائما بألف خير ودائما جديد ودائما في المزيد إن شاء الله. صلوا على المختار، زيدوه على وتوص، هتلاقوا جوه الدار أنوار يترص، طوقوا من الأطهار وقربوا هتحسوا لما فيها من أسرار بيها السقف وص. امبارح كان 20/4 ميلادية يوافق ذكرى ميلاد سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكل عام وحضراتكم طيبين وربنا يجمعنا بيه إن شاء الله. أهلا بكل الموجودين على راسي من فوق بكوكب النيارة، وأهلا بالمنصة الجميلة بكل أعضائها وضيوفها الكرام. وأنا شرفت النهاردة أني شفت طبعا المهندس عوض والأخت ميرفت وكل الجماعة دول إخواتي إحنا مع بعض، لكن كان في حد وحشتي جدا، عم جمال على دماغي من فوق بقالي سنتين ما شفتوش، عم كمال وحشتي وكل سنة وحضرتك. وبعدين النهارده مش عارف ما سمعتش حاجه سعيده ليه من اخوانا بتوع الصالون معانا كلهم صعيده. ما فيش حاجه سعيده. لا ما قالت لعبد العبود الله يرحمه ما قالتش. لا قالت ربعين ايه؟ ما خدتش بالك. وهقول كلامي صعيدي لو سمحت. سمحتوا؟ وهقول كلامي صعيدي لو سمحت وما كنت ناوي. في المعدة الحلم سيدي ده العشق من قلب غاوي. وقبل ما ابدي الكلام احلى الحروف وازين بذكر طه الهمام احمد نبينا الزين. اول كلامي حصل لي علينا جاتي فطوع، وهفضل مهما حصل لي اصلي وامسك كلوع، وتني وافرد براحتي في المعدة الحلم سيدي بشفاعته راح تمر ساحتي وتحد غلي بجيلي، وتلت في حمل روحي واطبع ضفير الحبال، وارفع بصوتي في مديحي يضرب حضاري وجبال، واشد وطني في بابي وازيد كلامي وحلي، وازيد لنفخي في غالي تعشق حدادي وجلي. وحقول كلامي بقدري وانا قدري جنبه مباين، ده القدر ما يطول جمري ادخل لساحته ووعي. شوف القمر في السماء شاور له سيدي انشق، حتى الجبل عندما ما احس ساس ورق. اهلا شويه؟ عشان ايه نستهدى استمخي الكلام بتاع الرمعوط. شوف القمر في السماء شاور له سيدي انشق، حتى الجبل عندما ما مس ساس ورق. والبل لما اشتكى كانت شكوته بالهمس، عجل الشكاية ببكى سيدنا النبي كم حس. نادى هتولي رعيه، طب ليه بتسقيه مر؟ واجب عليك ترعيه، رد الرجال بقى حر. مين الغزالة ضمنها لما اليهودي سباها؟ مين اللي فاهم رطنها غير سيدنا حرر خطاها؟ يا اللي اتجاه للمجال ده مجامه فوق الثريا، جبريل مسك الخطام خادم لسيد البريه. صلوا عليه. شكرا، شرف لي. انا شكرا جدا. احسنت استاذنا بايمن بتقدم جميل، ربنا يعزك.